الو، برنامج تشغل مين معنا؟ انا ام عبدو، يعطيك العافية خيو. ام عبدو تفضلي، شو مشكلتك؟ والله جوزي ابو عبدو الله يسلمه ويديمه، صايرة كثير ايده طويلة، يعني شكيته لله. يعني عم يسرق؟ لا، عم بضرب، يبليه كسر ايديه على الريحة والجاي عم بضرب ضرب وخبط. اخر قطة ما عرفت حالي قدام المراية، والله العظيم صرت اخجل قدام خناني وقصرتي. شي عيني زرقاء، شي عم بارد، شي تمي ورمان، والله انهرى جسدي وعدمت عدمان. طب وشلون ساكتة؟ ما اشتكيتي للشرطة؟ يا لطيف، مخافة انا بدخل ابو عبدو على الحبوس؟ والله اذا بشقفني شقف ما بفتح تمي. والله بنت حلال. طيب ما حاولتي تحكي معه وتحلي مشكلتك بالتفاهم؟ طاول ايده والكف، واذا فلت كفاك لا رباك، بشتغل الدعم، ما بخلي امي ولا اختي، وكلام فجارة من تحت الزنار، حكي بيناتنا والله. طيب حكيتي شيء لاهله او اهلك عن هالمشكلة؟ اعوذ بالله، انا بخلي حدا يثبت فيني وتجعزه لابو عبده بكلمه؟ يابا لازم مرة تكون ست لغة على جوزها، هيك تعلمنا. طب بهالحالة بدك تاخدي حسبك الله وتتحمليه. ولا ايمت؟ لوقت ما يسقطني؟ بلا يمين اعمل لي رابع وبدخل على البيت وانا بتمسكني الرجفة، برجف رجف من عيد لساني وبتتربط ايدي، والله العظيم ما بعد منين بدها تجيني الخبطه. قال اشو؟ قال لي انت مثل السداده العجميه، كل ما دستك تتجوهري، ان شاء الله بتتقطع ايديها الظالم. طب يمكن يكون في حق عليكي؟ ليش يابو؟ صح له، اخذ بنت 12 سنة كويسة وزنجيله وبنت عيله، وامي طالعت لي جهاز عبت تسو زكيات. يعني اذا حرقت لي طبخه بالجمعة مرة او دخل على البيت نسي حلولات في الصقية وانا عند الجاره بتخرب الدنيا، يعني والله جريمة هي. طيب ما فكرتي بالطلاق؟ يا أعوذ بالله، كل شيء الا الطلاق لخاي. يا ما يقبرني ما في طيبة قلبه وكرمه وجلبه، بدخل علي محمل زمال حامض حلو بلفين، وكل عيد كل عيد الي تفريعة ومانطوي باتاي جديدة، والله صرت اخاف من عند جوارين. طيب ما دام عنده حسنات وعنده سيئات شيء بيشيل شيء. دخيلك على الحسنات ربي. يابا بدخل امير بطلع ملك، وتقارب عقل ماكل سين زفر فوق كل شيء عينه لبرا، انت مثل اخوي خيا والله تعبت. طب رحتي شي لجمعية كسر عنف ضد النساء يمكن يفيدوكي. ايه سمعت عنهم هدول جماعة خرابين بيوت العامرة، بقربوا قالوا لي طلقي كرامتك كبريائك وهالحكي الفاضي. لا يابا لا، الله لا ينقصه، ابو عبده تاج راسي سندي كفني بايديه ربي. يخرب ديارك على ديار ابو عبده، لك من قال لك تحملي تقولي خرا، من قال لك خرا بتقولي كويس، حياتي سمانة. يلا يلا اجى خاطرك خاطرك هلا.